روحي تقودي غادي كينا بلوكيني. قلت لها قولها مزيان لي بلوكيتيني، تريحه منك ومن الناس اللي كيفك يا قليطيه. قلت لها حلب وقول لها ولا يا اللي بعتي دينك تدخلوا الكنيسة وتدخلوا لل synagogue وتدخلوا وتروحوا عند السحارين، تروحوا تسهروا وكل شي يبان normal. لو يهضروا على السهرات دوك صاي كملنا، ولو يهضروا على الكباريات ويهضروا على ولا يهضروا على الكباريات ويهضروا على الاخر ركسه في ال cabaret، بي ils veulent normaliser les choses، بيرجعوا الكباري، بيرجعوا السهرات normal normal. انا نروح نسهر، تفو عليك، الله ينعلك وينعل ملتك ونعل حوجيانا حوجيانا. Ils veulent normaliser les choses. صاحبتي مشي قالت ها انا درت غلطه ولا منا ولا مني، لا باغي بنات الناس يروحوا يسهروا. اختي راكي عايشه انتيا كي عايشه في اوروبا، راكي صايبه الطليق وراكي صايبه ما كاش حكام يحكم فيك، راكي صايبه الطليق والترسيب وراكي تروحي تسهري وكاع. الله يهديك، بصح ما تقوليش للناس tu normalises pas les choses، rends pas les choses normales. تريحها من نقولها بلوكيتيني يا سلوقي.